انا قلت 100 مره قبل كده لازم يكون عندنا 4 صفحات احتياطي للمطبخ. يعني ايه العدد يتعطل وما يطلعش عشان ناقصين 4 صفحات؟ ما هي الانسه ساميه كانت في اجازه والصفحات الاحتياطي كلها خلصت. على العموم هي اتصلت وقالت انها جايه وجايبه الصفحات الجديده معاها. وما بعتتهمش ليه قبل ما تسافر؟ نص ساعة بالظبط لما وصلش الأنسة سامية أي حد بسرعة ينزل على أي مكتبة يجيب كتاب طبخ، تنقلوا لي منه 3 4 طبخات بأسلوبك كده ونزليه وخلصينا. بس الانسه ساميه ليها اسلوب بيحبوا القراء. يا سلام، وهي دي الشغلانة؟ أي حد يقلد أسلوبها بقالها 2 شغالة في المجلة، أسلوبها معروف. لا يا استاذ، ما ينفعش اي حد يقلد اسلوب. سامية لو سمحتي، أنا ما بحبش أكون بتكلم على حد ويدخل عليا فجأة كده. يعني اعمل لك ايه دلوقتي؟ اطلع اقف بره لحد ما تخلص كلام عليا؟ سامية ده غلط جدا، العدد متأخر عشان صفحات الطبيخ اللي معاكي دي. ولا تزعل روح، الصفحات اهي والصور معاك. بسرعة يا منى على الجامعة وتجيبي لي الماكيت بتاعها. ماشي. وخدي ده معاكي، الماكيتات خلصيها وراجعوا الأخطاء المطبعية وهاتي لي الأفلام بتاعتها، يلا. حاضر. يا سلام، لا لذيذ. هتفضل مطنشني كده كتير؟ أنا مزرجن دلوقتي يا سامية. مزرجن مع مين بالظبط؟ ساميه محرره باب المطبخ ولا خطيبتك حبيبتك؟ مع الاتنين. طب خليك حلو واطلب لي شاي. يا محمد، ابعت لي الشاي بتاعي والقهوه بتاعت الاستاذ محمود. كنت طلبت منه من شوية سندوتش جبنة رومي وسندوتش روز بيف بالفلفل الأسود، بس مش مرشوش كده، هو لا اللي هو الحب يعني. جهزت سندوتشات للاستاذ محمود؟ ماشي، سلام. دلوقتي أنت اتأخرت ليه بقى في الأجازة واتأخرت ليه في تسليم الصفحات؟ اتأخرت في الأجازة لأن اسكندرية كانت لذيذة، وبعدين ما ينفعش أنا وماما نسيب أخويا اللي لسه عريس جديد وشقته لسه فيها حاجات عايزة تتوضب. اتأخرت في الصفحات علشان الأول أخدت وقت على ما اخترت الأكلات اللي أنا هطبخها، وبعدين طبختها وجربتها في ماما وأخويا وعروسته، ولما عجبتهم قمت صورتها وحضرت الصفحات وجيت سلمتها. طب وأنا دلوقتي بقى هفضل متجوزك كده مع ايقاف التنفيذ؟ احنا مكتوب كتابنا يا ساميه بقالنا 6 شهور، وبعدين شقتنا جاهزه من كل حاجه، المطبخ اهم حاجه في الشقه، والمطبخ ده على سنجة 10. نفسي اكل من ايديكي بقى. أنت عاوز إيه يا راجل أنت؟ عايز ادوق بقى الاكل بتاع مراتي اللي بتنشره كل شويه في المجله ده. ده انت اخر مره نزلتي الوصفه بتاعت صينيه مسقعه بقى باللحمه المفرومه بالصنيبر كده بجوز الطيب، ياه والله كنت هاكل المجله. مش بقولك أنت داخل على طمع؟ أنت يا جدع أنت بتحبني ولا بتحب أكلي؟ بصراحه يعني انا بحبكم انتوا الاتنين مع بعض، انت واكلك واكلك وانت، انتوا الاتنين مع بعض. احنا الاتنين مع بعض؟ طب افرض يعني مثلا يعني كنت انا مش ماسكه صفحات المطبخ، بعمل اي حاجه تانية، تتجوزني برضو؟ ها؟ ايه؟ تتجوزني ولا ما تتجوزنيش؟ بتحبني ولا بتحب اكلي؟ يا حبيبتي بحبك طبعا، بحبك طبعا. ازاي بقى ما كنت هتقدم لك ازاي وانا ما بحبكيش يعني؟ بس برضو بحب اكلك، وبعدين ما تنسيش ان اقصر طريق لقلب الراجل معدته. الشاي مظبوط. الحمد لله على السلامة يا ست الكل. ميرسي يا عم. السندوتشات. شكرا يا عم محمد، هات سندوتشات في ايدي كده، شكرين قوي. نزل لي القهوه بقى عندك. يلا نواري يا ست الكل. الف شكر يا عم محمد. ياه عم محمد، ده بقى سندوتشاته فظيع، بس اكيد انت بقى بتعملي سندوتشات مرعبه. يا سلام بقى على سندوتشين كده تجهزهم لي بعد الفطار كل يوم من ايديكي. والله العظيم انت داخل على طمع، وانا خلاص اتكتب كتابي واتدبست، امري لله. شوف ايه محتاج يخلص في الشقه وخلصه. الشقه خلصت خلاص، حدد ميعاد الفرح وشوف هنعمله فين، واطبع الدعوات ووزعها على المعازيم. اصل انا وقعت ولا حدش سمع عليا. تتكلمي جد؟ بتكلم جد. خلاص، الخميس اللي جاي ان شاء الله هنفوته، هنعمل المجله، عدد مهم جدا مطلوب مننا. الخميس اللي بعده باذن الله نعمل الفرح، وبعد ما نخلص الفرح ونمشي المعازيم والناس البايخه اللي هيجوا لنا دول يباركوا لنا، نرجع بقى لبيتنا ونعيش في مطبخنا. بقول لك ايه، اهم اكله تعملها لي اول يوم تطبخي فيه حمام بالرز بالخلطه، بس يا ريت بقى تحطي في الخلطه دي شويه كبد وقوانص، بس القوانص بقى ايه، مش تسلقيها كده على طول، لا تحمريها الاول في زبده من اللي هي بمرته، مش شايلين منها المرته. ياه مش عارفه يا ماما، مش عارفه. هو ايه اللي مش عارفه؟ معقوله؟ ركزي معايا وحطي عقلك في راسك، هتفهمي كل حاجه. يا ماما، ما هو انا كل ما احط الحشو من ناحيه يقوم طالع من الناحيه التانيه. هاتي فتله وابره واقفلي الناحيه التانيه عشان ما يخرجش منها الحشو. لون معين ولا اي لون؟ لون معين ايه؟
طب ينفع يعني بدل الفتله والابره نحط اي حاجه تانية؟ سكotش تيب، دبابيس؟ انت اكيد عبيطه. عايز تاكلي جوزك حمام بالسكوتش تيب او الدبابيس؟ خلاص يبقى نطلبه تيك اواي. هو يعني كل يوم هيطلب حمام محشي؟ بسم الله ما شاء الله، من بره هلا هلا ومن جوه يعلم الله. الناس بتحسدني عليكي، بيقولوا يا بختها ببنتها. كل اسبوع بتنشر في المجله كام اكله للستات عشان يعملوها لجوازهم، يجوا يشوفوكي بقى في المطبخ، يشوفوا انت لايصه ازاي. يا ماما وانا عمري كدبت عليكي وقلت لك اني بعرف اطبخ؟ ما انت عارفه ان انا اخري ان انا اسلق بيض. وبعدين كل اللي بنشره في المجله ده وصفات انا نقلها من كتب الطبيخ، وظيفه يعني. عمر كان حد هيقول لي اطبخيها قدامنا؟ اه حصل. والراجل بقى اللي هيتجوزك هيموت عشان ياكل من ايديكي الاكلات اللي بتنشريها في المجله. طب بصي، خدي انتي شوفي حكايه الابره والفتله وخليني انا في المحشي. حاضر يا حبيبتي حاضر. اتفضلي قوري البتنجان ده يلا. مبسوطه؟ اهي اتخرمت، هعملها بابره وفتله دي كمان. يا بنتي يا حبيبتي قلت لك قوري البتنجانه مش اغزاء عينها. مفروسه يا ماما مفروسه، ما اجيبها من السوبر ماركت متقوره جاهزه، يعني ايه المشكله؟ هاتي هاتي اعملي كرنب. حاضر. ايه ده ايه ده؟ ايه يا ماما؟ بعمل الكرنب بطريقه جديده، بحط ورق كرنب وفوقيه رق رز، وبعد كده رق تاني ورق كرنب، وكله في الصينيه هدخله الفرن. دخلي ايه الفرن؟ التاني اسمه رقاق، ده كرنب. الكرنب بقى يتعمل ازاي؟ تاخدي ورقه الكرنب وتحطي الحشوه وتبرميه صوابع، وبعد كده ترصيه في الحله وتحطي عليه عقد ميه ويتحط بقى فوق النار مش جوه الفرن. وهي هتفرق يعني؟ هيقول لا بالطريقه دي؟ ما هو كله كرنب ورز وخلطه. ايه يا ماما؟ بقول لك ايه يا حبيبتي، تتركزي معايا كده وتفهمي الطبخ على اصوله، يا اما تروحي تدوري على عريس نفسه مسدوده مش عايز ياكل خالص. يا ساتر، ده انت خيبه بشكل. ما هو انت كمان يا ماما غلطانه. انت لو كنت دخلتيني معاكي المطبخ من وانا صغيره ما كانش حصل ده كله، وكان زماني بعرف اطبخ الطبخ ده كله. الكارثه بقى ان محمود صارف على تجهيز المطبخ اكتر من لما صارف على بقيه الشقه. ده ولا اللي بيعمل مطبخ لمطعم.
ايوه يا ماما. يا حبيبتي اطمني، الحياه زي الفل وكله لذيذ جدا. محمود طيب ورقيق وحنين قوي يا ماما. اسبوع العسل ده بقولك بعدى علينا زي الحلم. لا لا لا، مرتاحه بقالي 6 ايام من الاكل وسيره الاكل. طبعا ما الفطار والعشاء اوبن بوفيه، والغدا بنطلبه على المنيو. ايوه يا ماما الاكل كله هايل. لا المشاكل هتبتدي لما نرجع بكره مصر. ما فيش مشكله ولا حاجه، ان شاء الله كل المسائل محلوله يا ساميه. بس المهم انك انت بقى تتنحرري وتعرفي يعني ايه جواز، وتتعلمي الطبيخ الفعلي، الطبيخ اللي بيتعمل في البيوت، مش الطبيخ على الورق. بصي يا نور عيني، انا عامله لك حوالي 20 صنف اكل، هحطهم لك كلهم في الفريزر، وكل يوم تطلعي على قد الاكل وترجعي الباقي في الفريزر عشان ما يبص. ايوه، هسيب لك يا حبيبتي السلطه تعمليها، ولا كان ما تعرفيش تعمليها؟ يا بنتي ايه اللي حصل لكم بس؟ في ايه يا بنات اليومين دول؟ معقوله؟ مشكلتك كمان انك انت اتجوزتي راجل اكول دباغ بيحب الاكل، وانا مش هعيش لك طول عمري. خلاص يا ماما والله هتعلم. ربنا يخليكي ليا يا حبيبتي. يلا باي باي. يا محمود اخيرا خلصت فطار. الحمد لله اخيرا. بس برضو مفيش لا ألذ ولا اطعم ولا اجمل من الاكل اللي تعمله الست لجوزها. يا سلام عليك يا محمود، يعني قاعد في اوتيل من احسن اوتيلات مصر، واحسن شيفات هم اللي بيعملوا الاكل، وبرضه عايز اكل البيت. يا حبيبتي اكل البيت ده ليه طعم تاني خالص. الراجل مننا يفضل متعود على اكل امه لغايه اما يتجوز. ليه بقى؟ لان امه بتحط في الاكل حبها لبيتها ولجوزها ولعيالها، انما الشيف ده بيطبخ لناس ما يعرفهمش، هيحبهم ازاي؟ دي مجرد وظيفه وخلاص. لعلمك بقى وبصفتي متخصصه في المطبخ، احب انبهك لحقيقه مهمه جدا، انه احسن الطباخين على مستوى العالم رجال. سمعت انت عن اي مطعم في اي حته في العالم مشغل طباخه ست؟ ولو اهي برضه وظيفه. الراجل الشيف اللي انت بتحكي عليه ده لما بيرجع بيته بياكل برضه من ايد مراته. ده بقى لو متجوز، لو مطلق بياكل من ايد امه. انما انا بقى الحمد لله حظي حلو قوي ان انا متجوز بنت زي القمر. والاهم من انها زي القمر طبعا ان انت طباخه هايله فظيعه يا ساميه. يا سلام بقى لما نرجع بقى بيتنا ان شاء الله وتاكليني بقى كل ما لذ وطاب. شويه بقى ايه، فتة كوارع على ايه، شويه كرشه بالحمص وفشه وممبار بقى. بس يا ريت الممبار بقى ما يبقاش الممبار الكبير ده، لا لا لا، ممبار صغير. واخده بالك؟ وما تيجي بقى تحشي الخلطه بالرز بالحاجات دي تبقي تسيبي شويه رز بره، ده ما بيتقلي في الزيت بقى بيبقى مقرمش كده، يبقى الواحد بياكل الممبار كده. اخصى عليك يا محمود، فشه وكرشه وممبار ورز مقرمش، هو ده الحب اللي انت بتحبهولي؟ لا طبعا يا حبيبتي، انا بحبك من غير لا فشه ولا كرشه ولا ممبار ولا حاجه. بس تخيلي بقى هحبك قد ايه لو انت عامله لي اكله مثلا، ارجع مره من الشغل الاقيكي عامله لي ايه، ورقه لحمه واخده بالك اللي هي بالبطاطس دي، معاها طماطم طرنشات كده اهو، مع الفلفل الرومي، مش فلفل حراق، لا فلفل رومي كبير ده بيبقى مقرمش كده. ولا مثلا ايه، حواوشي، بس مش حواوشي عادي بقى اللي هو بيرموه كده اهو في الفرن وخلاص، لا حواوشي اسكندراني. ده بتجيبي ايه، حته كندوز كده اهو بتتفرم عند الراجل، معاها حته دهن صغنطوطه كده اهو، تطلعي بيها بقى ايه على الفرن بعد ما يعملها بقى بالخلطه بالبصل بالطماطم، وتروحي تدوكي طاوله عيش كده اهو كبيره، تحطي على العجينه بقى حته كده اهو اللي هي بتاعت اللحمه المفرومه دي، وعليها حته عجينه ثانيه، وتطبقيها تشك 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 من الجنب كده اهو عامله زي القطايف كده، وتدخليها الفرن. صدقي جوعت والله العظيم انت داخل على طمع. طبعا يا حبيبتي داخل على طمع. مراتي حبيبتي بتاكل كل القراء بتوع المجله احلى الوصفات والاكلات، انا ما اكلش من ايديها ازاي يا عم؟ لا طبعا ما تجيش. يلا بقى مش تدخل تغير هدومك؟ انت وعدتني انك هتفسحني. هاخدش غير هدومي، حاضر، هاخد دش وغير هدومي وهفسحك حته فسحه. هتفسحني فين؟ هنروح حلقه السمك. حلقه السمك؟ معقوله يا محمود ما فاتش على جوازي اسبوع وعايز تفسحني في حلقه السمك؟ ده افتراء. والله يا جميل انت اهو، ولا افترى ولا حاجه، السمك كله اهو، انت ما عليكي بس غير ان انت تسويه. يا سلام عليك يا مايسترو وانت في وسط مطبخك. ايه ده، سليم سحاب بالعصايه.
وانت بقى متشيك ورايح على فين يا محمود؟ رايح على المجله، بقالي اسبوع ما رحتلهمش. لازم اروح المجله النهارده. في معقوله مجله تقعد اسبوع من غير مدير التحرير؟ وبالمره بقى اعزم الراجل رئيس التحرير وبقيه الناس اللي شغالين معانا في المجله على الغدا الجميل اللي انت هتعمله لنا ده. غدا؟ يا محمود الساعة قربت على 11، انت فكرك ان حلقة السمك دي كلها هتبقى جاهزة على الغدا؟ خلاص يا حبيبتي، بلاش غدا، خليها عشاء. المهم يدوق الاكل الجميل بتاعك ده. يا محمود في عروسة ما فاتش اسبوع على جوازها تقعد تطبخ لجرم المجلة ده كله وكمان سمك؟ يا حبيبي ما كنا عزمناهم بره. لا بره فين؟ احنا عشان نعزم الجرمق اللي انت بتقولي عليه ده بره على سمك وكابوريا وجمبري محتاجين قرض من البنك يا حبيبتي. امري لله، امري لله. معلش يا حبيبتي، بعد كده بقى ان شاء الله مش هنعزم حد تاني. الاكل كله اللي انت بتعمليه لجوزك حبيبك وبس. طيب يا محمود روح انت اتكل على الله. طيب يا حبيبتي، عايزه اي حاجه وانا جاي؟ لا يا محمود ميرسي، عندي كل حاجة. طيب بقول لك ايه، عندك طماطم وخيار وفلفل رومي كده اهو عشان السلطه. والبتنجان، عندك بتنجان عشان بابا غنوج وطحينه، واهم حاجه الجرجير، السمك حبيبي الجرجير. عندك ليمون ولا ما عندكيش ليمون؟ يا محمود ارحمني، لو عوزت اي حاجة هبعت البواب يجيبها. خلاص؟ اوكي يا حبيبتي اوكي. طب بقول لك ايه، عندك رز، اهم حاجه الرز. السمك ده بقى مع الرز، رز صياديه بقى ايه بالبصل اللي هو المتشوح ده، عارفاه؟ مع شويه كمون كده فوق الوش. خلاص هجيب رز. مع السلامة يا محمود. ماشي يا حبيبتي. بقول لك ايه، ما تحطي لي جمبريايه في نص رغيف كده اكلها وانا ماشي. امشي يا محمود احسن لك. تصوري شامم ريحه الاكل من قبل ما يتعمل. ايوه يا سامي، هجيلك على طول يا حبيبتي. حاضر، وهوضب لك كل السمك اللي انت عايزاه. مسافة السكة واكون عندك يا سامي. خلاص يا حبيبتي، حطيت لك كل الصواني في الفرن، وشوربة السمك والرز فاضل لهم دقايق ويستووا، وانت بقى عليكي توضيب السفرة للمعازيم. حاضر يا ماما، اول ما هخلص السلطة. سلطة ايه اللي هتخلصيها؟ يا سلطة شغلانة يا بنتي، دي سلطة خضراء، يعني مجرد تقطيع وبس. السلطة الصعبة سلطة بابا غنوج، وانا عملتها من بدري وحطيتها في التلاجة. انا همشي بقى. ايه ده ايه ده ايه ده؟ وهتسيبيني لوحدي؟ يعني ايه اسيبك لوحدك؟ هروح بيتي يا بنتي. ولا عايزة محمود يجي هو الضيوف ويكتشف ان انا هنا ويعرف بقى ان انا اللي عامله الاكل ده كله؟ يا ريته يعرف يا ماما ونخلص. يا ماما انا ما بعرفش اطبخ وما بحبش المطبخ، بكره المطبخ. طب وبعدين؟ اذا كان محمود اتجوزك عشان تصور انك انت استاذة الطبيخ، هيحصل ايه بقى لما يكتشف ان كل اللي بتنشريه في المجله كل اسبوع مجرد كذب ونصب؟ يحصل اللي يحصل بقى، انا في الاخر ما بحبش المطبخ. تتعلمي يا ساميه، فاهمه ولا لا؟ وكل اللي بتكتبيه تجيبي الورق وتحطيه هنا وتقفي قدام البوتاجاز وتجربي يا حبيبتي. مره يشيط، مره يولع، مره يترمي في الزباله، مره يمكن تصادف ويبقى حلو ويتاكل. بس المهم يا حبيبتي انك انت تتعلمي، مش معقوله ابدا. ولما تتورطي ان شاء الله انا هقدر انقذك. يا ماما المشكله ان انا من جوايا مش عايزه اتعلم. ده ايه الخيبه اللي انت فيها دي يا ساميه؟ معقوله يا بنتي؟ يعني انت كل اسبوع تعلمي كل الزوجات ازاي يطبخوا لجوازهم وانت مش عارفه تتعلمي؟ اذا كنت انا بقى اللي بعرف اطبخ اتعلمت منك طبختين وبعملهم. انا خلصت يا ستي. طب يلا عشان نروح. بقولك ايه، حطي فازة ورد كده على السفره، بس ما يبقاش عالي قوي عشان الناس تشوف بعضها. حاضر يا ماما. مش عارفه ليه كده مش مطمنه لك. انا هحضر معاكي السفره للضيوف. يلا. وانت يا عزيزه كملي السلطه. اظن يا عزيزه السلطه سهله جدا، تقطيع وبس. ازاي ابقى صاحب المجله كلها وما اعرفش ان مدام ساميه شغاله فيها وماسكه صفحات المطبخ؟ ده انت عبقريه. انا لفيت العالم كله واكلت في اشهر مطاعمها، كل كوم والاكل من ايدي كد كوم تاني. ميرسي قوي على المجامله الرقيقه دي يا فندم. لا دي مش مجامله، انا في الاكل والبيزنس ما بجاملش حد. ما هو ده اللي بيقول عليه النفس. انا كرئيس تحرير حسيت بالنفس ده من ساعه ما رشحوا مدام ساميه للعمل في المجله. مضيت معاها العقد على النفس والله. طب الحمد لله،
ما دام بقى رئيس التحرير وصاحب المجله عجبهم الاكل وعجبهم نفس ساميه في الاكل، يبقى احنا عايزين علاوه نفس. صراحه احنا من ساعه ما اتجوزنا نفسنا اتقطع. طول عمرك دمك خفيف يا ابو حنان. انا لو مكانك يا مدام ساميه اجمع كل الوصفات المدهشه اللي انت بتنشريها في المجله دي واحطها كلها في كتاب. ياه، كتاب مرة واحدة؟ الحلويات كتاب، والمحشيات كتاب، والمشويات كتاب، والمسبكات كتاب، دول بيبيعوا بالهبل. اكيد النهارده البنات كلها بقوا اخر خيبه. خلاص يلا شدوا انتوا حيلكم ومولوا الكتاب ده، وان شاء الله المكسب يبقى بالنص. لا الشطاره تطبعوه على حسابكم عشان المكسب كله يبقى حلال عليكم. ودي برضو فكره كويسه جدا. انا عندي فكره هايله. قولي يا حبيبتي ايه هي الفكره؟ فيلا المعاد اللي احنا قافلينها يا حبيبي، ايه رايك نعملها مع الطبخ وتدبير منزلي، ومدام ساميه تبقى المديره بتاعته. والله انا شايف ان عزومه العشاء دي قلبت لمشاريع استثماريه. الدنيا النهارده بقت كلها بيزنس ومشاريع استثماريه، وبعد الحاجات اللذيذه اللي احنا اكلناها النهارده فورا توحي بمشاريع. لا وايه انتوا النهارده في العشاء ما اكلتوش غير الاسماك والسي فود؟ ما شفتوش بقى الاستاذه وهي متخصصه في البفتيكات والاسكالوبات والنجريسكو وما شابه؟ يا والله جوع. لا انا ما اقدرش على كده، الليله دي لازم نحدد العزومه الجايه، وانا بقترح انه يكون الخميس الجاي. خلاص وانا موافق يا جماعه، ان شاء الله يوم الخميس الجاي كلكم معزومين عندنا هنا على العشاء. مش حرام عليك يا ظالم تعزم لي جرمق المجله ده كله وانا لسه في شهر العسل؟ والله يا حبيبتي غصب عني، انا قلت بس اعزم الراجل اللي هو صاحب المجله ورئيس التحرير، وبعدين قلت اعزم عزومه مراكبيه يعني على الصحفيين وبقيه الموظفين شبطوا. ماشي يا سيدي، هصدق ان هي كانت عزومه مراكبيه وان هم شبطوا، تقوم تقول لهم لسه ما دقتوش البفتكات والاسكالوبات والمشويات وتعالوا الخميس الجاي. لا يا حبيبتي انا ما قلتش الخميس الجاي، صاحب المجله هو اللي قال الخميس الجاي. طب ما انت وافقت. ايوه ما انا ما اقدرش ارفض برضه لصاحب المجله اللي بيقبضنا كل شهر، وبعدين سهل جدا يجيب مدير تحرير غيري ويجيب واحده تانية تمسك صفحه الطبخ غيرك. ماشي يا محمود ماشي، اعمل العزومه، بس اعمل كمان حسابك انه بعد كده مفيش اي عزايم تانية. خلاص يا حبيبتي، دي اخر مره ان شاء الله نعمل فيها عزايم، بعد كده انا الوحيد بقى اللي هاكل من ايديك اللي تتلف في حرير دي. مهم بقى ان انت تحضر الفلوس بتاعت العزومه دي، لان البفتكات والاسكالوبات والمشويات هتدمر ميزانيه الشهرين اللي جايين. ولا يهمك يا حبيبتي، ان شاء الله الحوافز هتعوض لنا كل حاجه، ده غير بقى كتب الطبخ اللي احنا هننشرها وسلسله المطاعم اللي انت هتبقي المستشاره بتاعتها، ده احنا هناكل اكل. يا اخي حرام عليك، كفايه، انا زهقت من الاكل وسيره الاكل والطبخ وسيره الطبخ، حرام عليك يا محمود. خلاص يا حبيبتي بلاش الطبخ وسيره الطبخ. طب في جوه صباعين كفته جمبري، يا ريت تحطهم لي بقى في نص رغيف بلدي كده مع عودين جرجير. خلاص يا محمود، نسيت امك؟ 3 أسابيع متجوز وكل كام يوم تكلمني وتقولي ازيك يا ماما وخلاص. طب ايه رأيك جيب مراتك وتعالوا لي النهارده؟ عندكوا ايه؟ كويس قوي، خلصوا شغل وتعالوا اتغدوا معايا. بلاش غدا، خليها عشاء. تعرف انا عامله لك ايه؟ كل الحاجات اللي بتحبها، محشي ورق عنب وشوربه لسان العصفور ومحشي بدنجان ومحشي فلفل، وعارف كمان ايه؟ هبعت اجيب دكر بط من اللي هو، وكمان خالتك فكريه جايه من بورسعيد. فرصه بقى كلنا نتعشى سوا. خلاص يا حبيبي مستنياك، ما تتاخرش، مع الف سلامه. طيب الكرومبايه اهي يا ست الكل، احلى كرومبايه عند الخضري. متشكره قوي. قولي لي يا حلوه، انتي عندك ايه النهارده؟ مفيش، انا وابويا هنمسح سلم العماره النهارده، اصل النهارده الخميس. طب ممكن تبقي تطلعي تساعديني؟ اصل ابني ومراته واختي هيتعشوا عندنا النهارده. من عينيا، ده انت تأمري. متشكره قوي. كمان عاوزه منك خدمه. أؤمري. تعرفي عبد المقصود الفرارجي؟ عارفاه. روحي قولي له المدام عاوزه احلى دكر بط عندك، يذبحوا وينضفوا ويبعتوا مع الصبي بتاعه. حاضر، ما تأمريش بأي حاجه تاني. متشكره قوي. ما تنسيش
بعد مسح السلم اطلعي لي على طول، عندنا شغل كتير قوي. معقولة يا ماما هتسافري اسكندرية وتسيبيني لوحدي؟ هو ايه نسيبك لوحدك؟ ما انت في بيتك مع جوزك متهنيه يا حبيبتي. وبعدين اخوك كلمني، مراته عيانه وقال لي اروح اقعد معاهم شويه. ما اروحش؟ انا ما قلتش حاجة، بس يعني اصل انا خايفة تطق في دماغ محمود ويعمل عزايم تانية. تاني عزايم؟ من يوم ما اتجوزتوا ما بطلتوش عزايم، كفايه بقى. يسمع منك ربنا يا رب. واذا كان على الاكل كل يوم، عندك اكل كتير قوي انا عاملahولك في الفريزر. طلعي كل يوم على قدكم وحطيه في الميكروويف واعملي شويه سلطه. ربنا يستر. هتقعدي قد ايه في اسكندرية؟ يعني مش اقل من اسبوعين. اسبوعين بحالهم؟ ايه ده؟ استني، ده محمود. الو. يا حبيبي. لا مش في البيت، انا عند ماما. اصل هي مسافره اسكندريه عند سامي. لا مش هتاخر. ايه؟ عزومه؟ عزومه ايه يا محمود؟ احنا اللي معزومين. معزومين فين بقى؟ بجد؟ لا طبعا يا حبيبي، ما عنديش مانع. يلا انا هوصل ماما المحطه وهرجع على البيت على طول. باي يا حبيبي. الحمد لله طلعنا معزومين مش عازمين، معزومين على عشاء عند مامته النهارده. بقول لك ايه، انت ما عزمتيش حماتك ولا مره؟ لا ليه؟ يعني ولا غدا ولا عشاء؟ ولا غدا ولا عشاء. يبقى قلبي عندك. ايه يا ماما في ايه؟ بقول لك ايه يا حبيبتي، عزومه حماتك لازم تترد وبسرعه كمان. ده الامتحان الحقيقي. حماتك جايه عندك عشان تاكل من ايدين استاذه الطبيخ اللي بتقدم الاكلات الشهيه للستات عشان يعملوها لجوازهم. فاهمه؟ حماتك قدمت السبت ومستنيه الحد والاثنين والثلاث والاربع. الحد والاثنين والثلاث والاربع؟ ده ايه التدبيسه السودة دي يا ربي؟ يا ماما انت اكلك جميل وكل حاجه، بس ساميه بقى اكلها حاجه تانية خالص. دي عارفه يا ماما بتعمل الموزه بالفته بقى، بالدقه بقى، بالثوم، بالصلصه، وعليها شويه كبد وكلاوي كده فوق الوش. يا نهار، تصدقي جوعت. شوف الواد بعد ما اتجوز اتنكر لاكل امه. هما الرجاله كده، اول ما يتجوزوا ينسوا اكل امهاتهم. لا يا طنط، لا يا ماما ابدا. ده انا اللي في حياتي ما دقت اكل بالطعامه دي، ولا حتى وانا في بيت بابا. نفس ايه وطعم ايه ما شاء الله. بقول لك يا محمود، في المجله تشوف لي صفحات تانية غير صفحات المطبخ. انا خلاص بعد ما دقت اكل مامتك ما ينفعش اكتب في الطبيخ. خلاص انا اللي بكتبه ده شغل عيال جنب شغل الاساتذه. تسلم ايديك يا ماما. بالهنا والشفا يا حبيبتي اللي بتجبري بخاطري. لا والله ما هو جبر خواطر يا ماما، ده فعلا ألذ اكل دقته في حياتي. لا والله يا ماما دي بتجاملك. طب دي بتعمل بقى طاجن العكاوي ده بلسان العصفور بقى بجوزة الطيب يا ماما. عارفه حتى جوزة الطيب في وسط الطاجن نفسه، بحيث يا والله جوعت تاني. يا محمود ده انا لو قعدت معاك يا ماما وعرفت اسرار عبقريتك في الاكل ده انا انشر حته كتاب يخلي كل الرجاله ياكلوا في بيوتهم والمطاعم كلها تقفل. والله بتجاملك وحياة ربنا بتجاملك. دي عارفه بتعمل صينيه رقاق باللحمه المفرومه بقى اللي هي متعصجه مع شويه صنوبر كده اهو، ومعاها عارفه شويه مكسرات غريبه عمري شفتها قبل كده. بص انا هقعد احكي لكم ازاي بقى، يعني ما ينفعش احكي خالص. انتوا بقى بعد بكره ان شاء الله تتعشوا معانا وتشوفي كل اللي انا بقوله ده بنفسك. يعني ايه عزومه عندنا؟ وانا موافقه، اما اشوف بقى اكل اختي ولا اكل عروستك. انا على العموم متحيزه لاختي حبيبتي من دلوقتي. لا اختك مين؟ ساميه مراتي نمره واحد. لا ابدا، ماما نمره واحد. ممكن بقى تبطلوا خناق بعد بكره مش بعيد. ده هيبقى حته يوم. انا شكلي كده مش هنام لغايه بعد بكره. لقاء السحاب، تحدي العمالقه. محتاسه حوسه سودا يا ماما، مش عارفه اعمل ايه. عزم مامته وخالته النهارده على الاكل عندنا في البيت. الاستاذ يا ماما بيتحداهم، بيقول لهم مفيش اكل في الدنيا زي اكل مراتي. بس يا ستي نزل من ساعه تقريبا على شغله، وبعدها بشويه لقيت الجزار جاي وجايب لي لحمه كتير قوي، وبعدها كمان لقيت بتاع الفراخ جاي ومعاه فراخ كتير قوي، والسوبر ماركت برضو والخضري برضو. يا ماما المطبخ يضرب يقلب، مش عارفه اعمل ايه.
وبعدين هو كمان متحديهم في الاكلات الصعبه كلها، يعني ما فيش لا تيك اواي ينجدني ولا بتاع سمك ولا كبابجي ولا اي حد، لازم السفره تبقى بيتي. صحابي ايه بس يا ماما، ما انت عارفاهم يا ماما، نصهم خيبانين زيي والنص التاني مشغولين ببيتهم وعيالهم وجوازاتهم. مين دي؟ اسمها ايه يا ماما؟ طب يا ماما من فضلك عندك عنوانها ولا نمرة تليفونها؟ شوفي، مش دي الصفحات والاكلات اللي انت بتنشريها كل اسبوع؟ احنا بقى بنقصها من المجله ونحوشها. 3/4 شغلنا قايم على الصفحات دي. اول ما تنشري اكله البنات يعملوها وتطلع زي الفل. اغلب زبايننا بيطلبوا شغلك. النهارده مثلا عندنا 12 اوردر من الكتالوج بتاعك ده. ما تدوقوا مدام ساميه يا بنات. ميرسي، تسلم ايدك. يا ساميه، ايه يا حبيبتي انت فين؟ كلمتك في البيت محدش رد. في حاجات ناقصاكي بتجيبيها من السوق. طيب بقول لك ايه، انت هتعملي الحلويات بنفسك ولا تحبي اعدي وانا راجع من الشغل اجيب مثلا قد بتاع 5 كيلو بسبوسه؟ لا ماما وخالتي ما بيحبوش الحلويات، اكلهم انا وانتي. يا محمود ارحمني، مش كفايه عليا العشاء؟ كمان يا حبيبي عايزني اعمل الحلويات في البيت؟ ولا يهمك، احنا عندنا كل الحلويات اللي انت محتاجيها. يا سامية يا حبيبتي، أنا عايز أفخر بيكي قدام ماما وخالتي دي بالذات، لأنها عاملة زي عواجيز الفرح، لا بيعجبهم العجب ولا الصيام في رجب. أيوة يا سامية، بس أنت عارفة الحلويات اللي موجودة في السوق كلها شبه بعض. أنا عايزهم بقى يدوقوا حاجة سبيشيال من إيد مراتي الأستاذة سامية. أيوة الله ينور عليكي. وهتعمل لنا إيه كمان؟ أيوة وايه مرشوش عليها ايه؟ ايوه كفايه يا ساميه. كفايه يا ساميه كفايه يا ساميه، حرام عليكي. الو محمود انت رحت فين؟ غريبه انك شاطره في الحلويات والاكل العادي لا. وحياتك لا في الحلويات ولا في الاكل العادي، انا شاطره في الكتابه عن الاكل بس. طب كويس قوي. كويس ايه؟ ما انا متدبسه اهو. كويس عشان المشروع بتاعي يشتغل. على فكره الحكايه دي بقت منتشره قوي اليومين دول، تجهيز الاكل البيتي وتوريده للزبائن، ومش بس ستات هم اللي شغالين فيه، رجاله كمان. رجاله؟ والله رجاله، شغلانه مكسبها حلوه قوي. اصل النهارده اغلب الستات المتجوزين بيشتغلوا، البيت محتاج لدخلهم، اقساط ومصاريف للعيال ملهاش اول من اخر. هتعمل ايه بقى يا عيني الست المسكينه؟ تروح شغلها ولا تقعد طول النهار تحمر وتشوي وتسبك؟ تشتغل ونشتغل احنا بقى. وماله، اشتغل. دي بقى الاصناف اللي احنا مشهورين بيها. تحطي علامه صح قدام الصنف اللي انت عاوزاه وتكتبي العدد. عدد ايه؟ عدد اللي هياكلوا بالهنا والشفا، 2 3 10 زي ما انت عاوزه، وبعد 24 ساعه توصل الطلبات بيتك سخنه. 24 ساعه ايه؟ لا انا في عرضك. الليله دي حماتي واختها جايين لي على العشاء، ودول جوز ستات قراريب طول عمرهم ستات بيوت. يبقى كده هتضطري تدفعي زياده. مستعجل يعني؟ مستعجل؟ طبعا، ده انا هخلي 5 6 بنات يسيبوا اللي في ايديهم ويركزوا في الاوردر بتاعك. مستعجل، امري لله، المهم بس ما تفضحش على العشاء. مين ده؟ ده انت راسك هتبقى فوق قوي وهتتمنظري براحتك على حماتك واختها. يا رب. الو. ايوه يا حبيبتي، انا خلاص قربت اوصل اهو. عايزه حاجه قبل ما اطلع؟ طيب ماما وخالتي وصلوا ولا لسه؟ لسه ما وصلوش. طيب زمانهم في السكه، ما تقلقيش. عملت صوابع زينب؟ ماشي، لا مش اشكال، خلاص خليها اي عزومه تانية. يلا مع السلامه.
اي خدمه محمود بيه؟ لا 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 شكرا، مفيش حاجه. هي الريحه دي من عندكم ولا ايه؟ ايوه بيه من عندنا. طيب شكرا شكرا. العفو يا بيه، ده انت اللي متشكرين قوي انت والمدام، والله نجدتونا النهارده يا بيه. نجدناكم ازاي يعني؟ والله اصل اخويا جه النهارده من البلد هو ومرته وطلبوا عليا كده زي القضا المستعجل، وانت عارف حضرتك احنا اخر شهر وما معيش، ما بقيتش عارف نغدوهم ايه ولا نعشوهم ايه الا والمدام بتاعت حضرتك الله يكرمها ندمت عليا وقالت لي يا عبدو خد فراخ ولحمه بتلو وخضار من خير ربنا بيه. اديتك لحمه بتلو وفراخ؟ ايوه، ده حتى مرتي وبنتي مولعين عليهم جوه. طيب يا سيدي بالهنا والشفا. هي خلصوا ولا لسه؟ لا لسه يا بيه، ده على النار. على النار. ايوه. بس ما شاء الله يعني مرتك وبنتك نفسهم حلو واضح يعني. امال ايه يا بيه؟ مفيش اي حاجه خلصت يعني؟ لا يا بيه، لسه مولعين عليهم جوه اهو. طيب شكرا يا عبد، شكرا. العفو. بالهنا والشفا يا سيدي. الله يهنيك يا بيه ويسعدك. ايه بس يا بيه في ايه؟ مفيش. الحمد لله على السلامة يا حبيبي. الله يسلمك. الله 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 الله، شكلك كده تعبتي قوي النهارده على ما جهزت الاكل ده. يا حبيبي كل يهون علشان خاطر انت ومامتك وخالتك تبقوا راضيين عليا. ياه ايه ده؟ وكل دي فرخه ما شاء الله. فرخة ايه يا محمود؟ ده ديك رومي. ديك رومي؟ ازاي؟ ده انا باعتلك من عند الفرارجي فراخ مش ديك رومي. ما هو اصل انا قلت ايه، عزومه مامتك وخالتك ما يصحش تبقى عزومه فراخ، ده عادي قوي. فقمت مكلمه بتاع الفراخ وقلت له خد الفراخ بتاعتك وابعت لي ديك رومي. ووافق. اصل يعني الفراخ دي بقى يعني بعد ما ذبحها ووزنها ونضفها وشال الريش وافق ان هو يغيرها بديك رومي؟ طبعا يا حبيبي، ما هو هيبيعهم يعني هي الناس هتبطل تاكل فراخ؟ على رأيك. وايه الاكل الجامد ده؟ ايه ده؟ البصل ده؟ ايه ده اللي ببصل ده؟ ده كباب حله كندوز عاملاه بالبصل، هتاكلوا صوابعكم وراه. وكباب الحله ده برضو جايباه من عند الجزار؟ طبعا من عند الجزار، امال هتكون جايباه منين؟ مش معقوله طبعا يكون من عند الميكانيكي. بس انا بعتلك من عند الجزار ريش بتلو. ما هو انا يا حبيبي عملت مع الجزار زي ما عملت مع بتاع الفراخ وخليته يغير لي البتلو بكندوز. وبعدين بقى يا محمود لما تبقى عامل عزومه بعد كده ما تنقيش الحاجات على مزاجك، سيب اللي هتطبخ هي اللي تنقي. على رايك. وبعدين ريش بتلو ايه وفراخ ايه؟ هناكل زي ما عم عبده البواب بياكل. بواب ايه؟ اصل انا وانا طالع شميت ريحه اكل كده فظيعه، قلت دي اكيد ريش بتلو. وبعدين ببص كده لقيت ان عم عبده البواب هو ومراته وبنته تقريبا يعني عازمين قرايبهم بقى وعاملين لهم ريش بتلو وفراخ، بس ريحتها فظيعه فظيعه فظيعه. ايه رايك بقى يا حبيبي تروح تغير هدومك كده وتكلم مامتك وخالتك علشان ما يتاخروش عشان الاكل ما يبردش؟ صح، على رايك. هكلمهم بسرعه جدا. يلا. معقوله يكون عارف ان انا اديت الاكل اللي هو بعته للبواب؟ اتفضلي يا ماما. سي كل الاكل ده انت اللي عملتي؟ امال ايه؟ ساميه استاذ الطبيخ يا ماما. ما بلاش يا محمود احسن اتغر. لا يا حبيبتي اتغري براحتك، بس لازم تقولي لي بقى ايه الخلطه اللي انت حطاها في الديك الرومي دي؟ اقول لحضرتك الخلطه ازاي يعني؟ لا مش معقوله طبعا يا طنط هتقولك على الخلطه، ده سر المهنه. لا ما اقولش ليه، هي يا طنط خلطه مخصوص بجيبها من عند العطار وانا اللي بختارها بنفسي. لا بقى ده انت لازم تقولي لي على الخلطه دي وتعرفيني بالمقادير. ما هو اصلها هي مش خلطه واحده، ده يعني كل اكله وليها الخلطه بتاعتها. المقادير بقى على حسب الاحساس. ايوه الاحساس ده اللي بيسموه في الطبخ النفس. ايوه يا ماما فعلا هو النفس. عارفه يا ماما، كتب الطبخ مهماليه السوق والتلفزيون كل يوم والتاني بيقدم لنا طبخه جديده، بس بالرغم من كده في ناس بقى لا بيعرفوا يقروا ولا يكتبوا ولا عندهم تلفزيون وبيعملوا الاكل ده زي الفل. يعني مثلا
عم عبده البواب بتاعنا النهارده هو ومراته طابخين شويه اكل نفسه 100 100. والله عندك حق يا محمود، هو النفس وما فيش غيره. وعم عبده ده بالذات بقى نفسه هايل هو ومراته في الريش والفراخ. انا عارف ان انت صاحيه مش نايمه. بص بقى يا محمود، انا بكره الكذب، ما بحبوش، ما اقدرش اعيش حياتي في كذب. كدب ايه؟ انا كدبت عليكي في حاجه يا ساميه؟ يا محمود ارجوك بطل تكبير الدماغ اللي انت فيه ده، انت عارف كويس قوي ان انت ما بتكدبش. انا اللي كدابه. كدابه؟ مرات انا كدابه؟ انا ما بعرفش اطبخ، ماليش في المطبخ، عمري ما عملت محشي ولا شويت حمام ولا حتى عملت كفته صوابع. عارف عارف ايه؟ عارف ان كل الاكل اللي انت بتنشريه في المجله ده واخداه من كتب اكل. عارف وعارف كمان ان الاكل اللي مال الفريزر ده مامتك هي اللي عملته لما كنا في شهر العسل. انت عرفت منين؟ اكيد ماما هي اللي قالت لك. معقوله يعني ماما هي اللي هتسيح لك كده؟ مش معقوله طبعا. انا سمعتك وانت بتكلميها من الاوتيل لما كنا في اسبوع شهر العسل. وسكت. تروح حلقه السمك وتشتري سمك وجمبري وكابوريا وصبيط وكل الحاجات دي وانت عارف ان انا ما بعرفش اطبخ، والنهارده تعزم لي 2 حريفه مطابخ. مش حرام عليك يا محمود؟ حرام عليا؟ يا سلام، وانت يعني بقى مش حرام عليكي لما تدي الريش اللي انا منقيها ريشه ريشه والفراخ للبواب عشان يعزم بيها قرايبهم كلهم؟ ما هو انا كمان النهارده غرمت غرامه جامده قوي. انت ما تعرفش العزومه اتكلفت كام؟ عارف كلفك كام؟ ده كمان عارفه؟ طبعا عارف. انت اصلك من استعجالك نسيت الليسته بتاعت الاكل على التسريحه، شفتها وانا بغير هدومي. شفتها وسكت؟ والله الاول اتنرفزت شويه كده وبعد كده سالت نفسي، طيبه قلب مراتك يا واد ولا حله محشي كرنب؟ حنان مراتك يا ده محمود ولا صينيه مكرونه بالبشاميل باللحمه المعصجه؟ حب مراتك يا حوده ولا بقى جمبري بالمايونيز بالبصل؟ ياه، اكتشفت بقى ان انا لو كلتها معاكي بدقه بسمسم هكون اسعد واحد في الدنيا يا سمسم. بس انا طلعت وحشه. اكتشفت كمان ان اي حد ممكن يتعلم اي اكله في الدنيا من الكتب ومن التلفزيون، انما الحب والحنان ورقه القلب دي لا يمكن حد يتعلمها ابدا، وده اللي انا حبيته فيكي وخلاني اتجوزتك. يعني انت مش زعلان مني خلاص؟ استحاله ازعل منك يا سمسم، انا بحبك. في اكل ما فيش اكل بحبك، خايبه في المطبخ ولا شاطره برضو بحبك، ان شاء الله يكون شهور السنه كلها رمضان بحبك، لو هناكل حتى فول بحبك. بس يا ريت بقى لو هناكل فول، الفول ده بقى يبقى طاجن، واخده بالك؟ يبقى طاجن فول كده هو بقى ايه، بالقوطه واخده بالك وبالليه، ويا ريت بقى شويه سجق من الاسكندراني، مش السجق العادي، لا لا لا، سجق اسكندراني بقى وبسطرمه وبيض عيون فوق الوش. تصوري جوعت؟ ايوه يا ماما، يعني وانتي بتعملي الكشري بتسلقي الرز لوحده ولا الرز مع العدس؟ يا ماما انا بقلب في الطماطم اهو. اهم حاجه بقى التقليه بتاعت الكشري دي، التوم يتحط فيها ني ولا يتقلي الاول؟ ايه؟ يتشوح؟ طيب اوكي يا ماما، يلا باي باي. ساميه انت عارفه يعني ايه يتشوح؟ لا. يا ماما خلاص هشوحه. حاضر حاضر يا ماما، مع السلامه. ها عرفت؟ بقول لك ايه، في واحد بتاع كشري هايل فتح في اول الشارع، ودي الرز ده لعم عبده البواب. يلا يلا.